سيليكسيون ديال الباك ديال برودكسيون سوجي باك STM. هنا عطينا ديفينيسيون ديال لا بيس. هاد لا بيس هادي سي ان بينيون، ها لي دون كنشوفوهم هنا. سي ان بينيون اللي فيه 72 دون. الموديول ديالها 1.5. والديامتر بريميتيف هاهو هو 116.48. غير واحد الملاحظة بالنسبة لي بينيون، دونك افون دو تايي ان بينيون ولا رياليزي ان بينيون، خص دايما فير اتونسيون او موديول. دونك الا بغينا نديرو ان انغروناج خص يكون لي بينيون يكونو عندهم لو ميم موديول، سينو ما غيكونش ان انغرينمون. الوغ le travail demandé هنايا il faut chercher. هنا عطينا ان ديسان ديال يعني الباركور ديال لوتي pour la commande numérique. عندنا 5 points: point 1, point 2, 3, 4, 5. alors la première ديال قبل ما نمشيو للبروغراماسيون خصنا نكومبليتيو les coordonnées de points. coordonnées de points. l'axe Z هو هذا، ها l'origine programme l'axe Z و l'axe X. alors هنا تلاحظوا عندنا البوان 1 والبوان 2. البوان 1 والبوان 2 بالنسبة للإكس جوج بيهم باقي ما عندهم اوكين فالور، دونك عندهم 0 0. ال1 و 2 بور إكس غنديرو هنايا 0 و 0. البوان 3 و 4 عندهم لو ميم نيفو. 3 و 4 سيتادير هذا الديامتر هذا، هاهو الديامتر هذا اللي فيه 48 من هنا لهنا، ديامتر 48. إذن من هنايا كاين 48. إذن 3 و 4 بور إكس غادي يكون عندهم 48. والبوان 5 غادي يخرج على لابيس، والديامتر اكستيريور ديال لابيس كلها هاهو فيه 119.48. إذن زدنالو شي حاجة خارج على لابيس، زدنالو تقريبا 5 مليمتر اللي غادي تعطينا 119 اللي زدنا 5 غتعطينا 124. هذا سي بور لاكس إكس. نشوفو لاكس زد. لاكس زد هو خارج هنايا من ان بوان، خارج البوان 1 خارج على لابيس بشي 5 مليمتر. شوفي هما ديجا عاطينا 5 مليمتر. ولكن بالنسبة لو بوان 2 و 3 على زد باقين فيهم 0 0. زد ما تحرك لها هكا، دونك 2 و 3 غنديرو 0 0 0 0. pour 4 pour le point 4 و le point 5 دونك غادي نديبلاصاو في لو سونس انفيرس بشحال بهاد ليبيسور هادي 6، ولكن في لو سونس انفيرس. إذن غنديرو موان 6 في زد، هادي في زد. دونك هادو هما لي كوردوني دو بوان ديال لوتيل بور باركورير من 1 حتى ل 5. نشوفو البروغراماسيون. غادي تبدا من لو بوان 1. هنا عطينا جي 90. الوغ هنا الإكس نعطيو لي كوردوني ديال الإكس و ديال زد بور لو بوان 1. بور لو بوان 1 ها هما فين دايرين. الإكس عندو 0 و زد عندو 5، دونك نديرو إكس 0 و زد 5. بوان 2 نديرو ان 70 الوغ هنا لوتي غادي يبدا يخدم. إذن غادي نعطيوها جي 1 ولا جي 01
من بعد نزيدو لها جي، نزيدو لها جي دو، ابخي جي 95. جي 95 زد غادي يبقى دايما في بلاصتو بور دو، زد غادي يبقى دايما في بلاصتو. إذن غادي زد غادي لا زد غادي يرجع بور لو بوان دو في البوان 1 كان 5، دونك بوان دو غادي يرجع زيرو، زد زيرو. نديرو الاف ديال لافونس و الان مويت بور لاغوزاج. لو بوان 3، لو بوان 3 نديرو ان 80، ان 80. راه شكون اللي غيتغير هنايا؟ غيتغير غير اكس، حيت الاكس حيت 3 جاي الفوق غتولي عندنا اكس 48. الزد غادي يبقى دايما زيرو و اكس غيبقى رجع 48. ان 90، ان 90 في لو بوان 3، في لو بوان 4، في لو بوان 4 الاكس غادي يبقى دايما 48، ولكن الزد غادي ديبلاسا في لو سونس كونترير، غادي ديبلاسا في لو سونس كونترير، غتولي عندنا زد موان 6، زد موان 6. نمشيو ل 100، ل 100 في لو بوان 5. لو بوان 5 عاطينا شحال فيه، هاهو بوان 5 عاطينا الاكس فيه 124. Voilà pour les coordonnées de points ou pour programmation de la pièce. D'abord ندوزو la partie ديال ندوزو la partie la tâche 3 اللي فيها الفيرتشوال كام، اللي فيها الاف او. دابا غندوزو لا بارتي ديال لا طاش 3 اللي فيها الفيرتشوال كام في الاف او. نروح هاد الطابلو هذا، هاد الطابلو هذا بيان سور اون فوا كنحلو داك اللوجيسيال ديال الفيرتشوال كام كيعطيونا هاد الطابلو هذا، كيعطيونا هاد الطابلو. اش كنديرو؟ بما ان عندنا لا بيس سيلندريك كليكيو على سيلندريك، حيت الا كليكينا على كوبيك تعطينا لا بيس بريزماتيك ديال الفريزاج. دونك نحنا نديرو الكليك على السيلندريك باش كتعطينا هاد لا بيس، تعطينا لا بيس بروت، تعطينا لا بيس باش حنا نديرو لي ديمونسيون او بروت. اذا هنا بروميير ايتاب غنديرو بروت، و تنعرفو بان لا بيس ديالنا في لا لونغور كلها فيها 119 تقريبا 120، ومن لهنا وليبيسور ديالها هاهي الديامتر الكبير 119 وليبيسور ديالها 30. إذن غادي ناخدو لا لونغور نديرو فيها، يعني فيها 119 نديرو 120، والاخرى بما ان فيها 30 حنا غنزيدو لها ونديرو لها 34 مليمتر. مليمتر. دوزيام ايتاب شنو كنديرو؟ كنكليكيو على جيومتري. علاش كنديرو جيومتري؟ باش كنعطيو لي ديمونسيون ديال لا بيس، يعني لا بيس اللي غادي تكون فيني. درنا الجيومتري. الوغ بور لو بوان 1 الاولى نديرو الديامتر اكستيريور كله نديرو 120 وغنديرو هنايا موان 6، نديرو موان 6. ابخي دوزيام بوان غنديرو 48. هاهي لا بيس ديالنا، هاهي لا بيس. فوالا لا بيس درنا 120 حيت تقريبا فيها 119 فيرغول شي حاجه. نجي البوان 120 و
من بعد غادي نديرو موان 6. دونك درنا في الزاد غنديرو موان 6. البوان 2 غادي يبقى دائما هو 48. هذا الديامتر صغير، والاخر غادي يبقى موان 6. باش تولي لا بيس فيني خصنا نديرو 48 ونديرو 0. troisième étape غادي نكليكيو على كورب، نديرو كورب، من بعد شيناج. الوغ شيناج خصنا نديرو شيناج de partie de géométrie. En fonction ouverte. Quatrième, ou bien 3-4, le type de fermeture. لو تيب هاد كيعطينا ادروات ديال ليكرون، دائما تيعطينا واحد الاخر، وكاين مكتوبه جو كروا في لو شيفر 7 كاينه فيرتشور. دونك هنا خصنا نديرو تول النوع ديال ليزيوناج دوبوي كورب. الوغ بما ان هنا غادي يعطينا هاد ليماج هادي، بما ان غنديرو ان دريساج نديرو فاس، اون فوا نديرو فاس يعطينا هاد الشيما هذا. من يعطينا هاد الشيما هذا هنا غنديرو ليبيسور غادي نعطيو ليبيسور 2 ملم. فوالا ابوبري تقريبا لي زيتاب ديال الاف او. Et donc, si vous avez des remarques, donc il faut les mettre sur la vidéo. Et si vous avez des questions aussi.